ليش مركدنا؟ ليش مركدنا؟ لك شوف شلون طالع ظابط. 100%. هات لعندي. اليوم شام زمان شو عامل؟ عامل خصومات كثير قوية بمدينة العين، وغير هي الخصومات عاملكم اصناف كثير مميزة. قولي على قلبي الروايح، شي بشهي القلب، بس هبة العين غير اليوم، يلي هي عبارة عن مشاوي، بس مو أي مشاوي، هي حتيجي سوشي roll تكة. شوفوا لي على الصنف، ما شاء الله ما شاء الله. اليوم خصوصي أنا جاي أحكي عن المشاوي من عند شام زمان، لأنه عن جد الريحة بتشهي القلب. مو أي لحمة بيستخدمون، 246 استرالي وحياة عيونك يا غالي. شوف لي على هالمشاوي، الله يبارك لهم يا رب على اللحمة النظيفة والموديل. اما الشيء المميز واللي عاملين لكم اياه كمان جديد اللي هو رز المندي والمصبي بالدجاج ال special. يا سلام يا عيني على مطاعم ومطابخ شام زمان. بس يا حبيبي بدي اقول لك انه صار عندهم اشتراكات شهرية لموظفين الدوائر الحكومية وشبه الحكومية، اتصلوا فيهم لتعرفوا العروضات. لك اصدقائي لسه ما خلصنا هلا، بغض النظر عن عصير الرمان اللي ما بينشرب لما عند شام زمان عاملين لكم صنفين عن جد special، البطاطا بالصوصات والهلبينو. شوف لي على هالمنظر، الله يبارك له يا رب، والروائح بتشهي القلب. وبنهي لكم اياها بهذا الصنف المميز اللي هو عبارة عن رز مع ال crispy ومزينينهم بالشيدر والهلبينو. لك يا عيني يا عيني على الروائح من عند الشام زمان، مكانهم صناعية العين يا غالي. دوار الحراج يا صديقي، منطقة الكافيهات. وهلا حاليا تواصل مع شام زمان مشان تحصل على عروضات العيد الوطني. كان معكم ليس ويوسف.